السلام عليكم طلاب. اليوم عندنا المحاضرة السابعة بعنوان الهارت ساوند، أصوات القلب. طبعا أصوات القلب هي تحدث عندما يصير عندنا إغلاق بالصمامات. طبعا احنا الأصوات هاي نسمعها بواسطة الستيثوسكوب، سماعة الطبيب، من نضعها على تشيست ويل، جدار الصدر فوق القلب. عندنا نوعين من الأصوات، التو ساوند نورمال من أصوات القلب. أول شي عندنا الفيرست هارت ساوند الS1 والسكند هارت ساوند الS2. الصوت الأول الفيرست يحدث بسبب انغلاق AB الصمامات، قلنا الأذينية البطينية، لما يصير عندي الفنتريكلز كونتراكت، يعني يصير عندي سيستول، تقلص وين بالبطين. الصوت الثاني راح يحدث من يصير عندي انغلاق بالصمام الأبهري والصمام الرئوي، يصير عندي استرخاء ريلاكزيشن، يعني الفنتريكل البطين يصير باسترخاء، يعني يصير عندي ديستول. يعني هسه الفيرس الS1 يصير عندي سيستول، يعني يصير عندي انغلاق بالصمامات الأذينية البطينية، يعني البطين شبيه راح يصير بتقلص. بينما الS2 لا، يصير عندي انغلاق بالصمام الأبهري والصمام الرئوي، يصير عندي سيستول، يحدث من يصير استرخاء وين بالبطين. الهارت مurmur هي أصوات abnormal heart sound، أصوات غير طبيعية للقلب. طبعا الأصوات الغير الطبيعية هي تكون عبارة عن وشة، من نقول إحنا وش يصير وشة وين بالسماعة الطبيب، من تسمع هاي الأصوات هي عبارة عن الهارت مurmur. الهارت مurmur أكو أسباب لحدوثها، ممكن تكون فسيولوجية، تحدث بالنيو بورن، بالطفل المولود حديثا، بالبريجننس، بالنساء الحوامل. الباثولوجيكال ممكن تكون أسباب مرضية، هي تكون عندي يصير ثقوب بالقلب، تحدث وين مثل عندنا بالASD، يصير عندي بالحاجز الأذيني، يعني عيب، يصير ديفكت، عيوب بالحاجز الأذيني، أو تكون عندي مشكلة بصمامات القلب. أما يكون عندنا هاي الصمامات يحدث بيها، يصير عندي تضيق بالصمام الأبهري وتدلي بالصمامات الميترال بالصمامات التاجية. هاي الهارت مurmur هي أصوات تكون غير طبيعية للقلب. الإلكتروكارديوغرام الECG، طبعا الECG هو راح يسجل الإلكتريكال اكتيفيتي، يعني النشاط الكهربائي للقلب باستخدام أقطاب راح توضع على سطح الجسم، هي تقيس النشاط الكهربائي للقلب، هو نصيح له الECG. ال ECG طبعا المكونات الأساسية راح يتكون من من 3 مكونات أو أساسية راح تكون بالECG. طبعا هي هاي اللي ننتبه لها من نقرأ تخطيط القلب مال الECG، لازم نعرف البي ويف والQRS كومبلكس والتي ويف. البي ويف هي عبارة عن الديبولاريزيشن، يعني هي عبارة عن إزالة الاستقطاب اللي تحدث البي ويف، هي راح تحدث بالديبولاريزيشن بالاتريا، يعني يصير عندي بالاتريال كونتراكشن، يعني يصير تقلص وين بالاذين. الكيو ار اس تصير هي عكسها، ديبولاريزيشن، ازالة الاستقطاب وين للفنتريكل للبطين، يعني بداية التقلص وين عندي اللي تحدث بالبطين. التي ويف لا، الريبولاريزيشن هي اعادة الاستقطاب اللي تحدث وين للبطين، من يصير عندي ريلاكس، من بداية الاسترخاء اللي تحدث وين بالبطين.
طبعا هاي اللي أمامكم الصورة توضح هي تخطيط القلب. ال ECG هي ال P وال QRS وال T. طبعا بالتخطيط الطبيعي لازم تطلع هيك الصورة، لكن إذا وجود أمراض راح تنعكس العملية. البلاد بريشر ضغط الدم، هو البلاد بريشر هو راح يكون دوران الدم بجدار الأوعية الدموية. البلاد بريشر طبعا ضغط الدم doesn't stay the same all the time. ضغط الدم ما يظل على حالة طول الوقت، لكن يتغير باستجابة لتلبية لاحتياجات الجسم. البلد بريشر إذا نريد نعبر عنه هو السيستول على الديستول، يعني هو عبارة عن الكونتراكشن، هو عبارة عن التقلص، والديستول هو اللي يكون هو ريلاكس الاسترخاء. السيستول هو راح يكون عبارة عن السيستول هو يكون الضغط العالي، بينما الديستول هو يكون الضغط الواطئ. انواع البلد بريشر هو احنا هسه قلناهن السيستول اند الديستول. السيستول هو يكون الضغط العالي، النورمال رينج من طبعا من 110 الى 130. الديستول هو راح يكون الضغط الواطئ، النورمال رينج من 60 الى 80. هاي القيم الطبيعية طبعا مهمة جدا تحفظوهن. البلد بريشر ميجرمنت يعني طرق الميثودز، طرق قياس البلد بريشر. طبعا عندنا طرق متعددة لقياس ضغط الدم الشرياني. الطريقة الشائعة أو لقياسه هي عن طريق السفاغومانوميتر. هاي الطريق مقياس ضغط الدم باستخدام ارتفاع هذا الجهاز الزئبقي، يعني نقيس هو ارتفاع عمود الارتفاع، يعني الزئبق بالعمود مالته على مود يعكس لنا شنو ضغط الدم. طرق قياس ضغط الدم عندنا طريقتين. الطريقة الأولى هي الطريقة الكواليتري، الطريقة السمعية باستخدام الستيثوسكوب سماعة الطبيب، والسفاغومانوميتر جهاز قياس ضغط الدم. الطريقة الثانية هي الطريقة النبضية أو الطريقة الجسدية، طريقة التحسس. يعني هاي الطريقة طبعا تكون غير دقيقة جدا، لأن هي تقيس لي فقط السيستول، يعني تقيس لي فقط الضغط العالي، لكن الديستول احنا ما نقدر نقيسه بهاي الطريقة، لذلك تعتبر طريقة غير دقيقة. الفسيولوجيكال فاكتور، العوامل الفسيولوجية الافكتنج بلد بريشر. طبعا اكو عدة عوامل تأثر على ضغط الدم، ومع الأسف هواية أنا أشوف ناس تهمل هاي الأشياء من تقيس ضغط الدم. طبعا أول عامل هو البودي بوزيشن، طبعا موقع الجسم. يعني الجسم الشخص من احنا نريد نقيس له ضغط الدم لازم الشخص يكون مسترخي، جالس مكان، يكون شخص جالس، ايده تكون أول عندنا موقع الجسم، عندنا الإيموشنال ستيت الحالة العاطفية، الإكسرسايز التمارين، السليب النوم، البريثنج التنفس. هاي عندنا العوامل الفسيولوجية اللي تأثر على ضغط الدم. Thank you very much.